calculer les questions posées, calculer le droit d'enregistrement. Deuxièmement, calculer le droit de mutation. La solution. Donc, comme solution, on a dit l'exercice. Remarque générale. Donc, le capital d'IN est constitué par des apports purs et simples, les apports à titre onéreux. Donc, on va calculer pour l'apport de A. عنده généralement 200 000. 200 000 ديالو غنضربوها في 0,5 اللي هو الدروا كومان تعطينا 1000. دونك الدروا دونغيسترومون ايكال 1000. هادي هذا بور A. بور B les apports purs et simples ديالو شنو هما؟ عنده الفون كوميرسيال ما كاينش مشكل غنضربو حتى هو في 0,5. لي موبل غنضربو حتى هو في 0,5. لي كريونس غنضربو 0,5 ونديرو الصوم ديالهم غتعطينا 750. دونك اكسكوز. فوالا دونك فينالمون غادي نهضروا على لي زابور ديال سي. لي زابور ديال سي هاد لابورتور ديالنا ولا هاد لاسوسيي ديالنا شنو جاب ان ابور بيور اي سامبل ديال 150 000 وجاب لنا ان ابور ا تيتر اونيرو ديال 150 000. مين جبنا حنا هاد 150 000 جبناها تو سامبلومون من اننا شدينا المارشونديز ولي كريونس المارشونديز واللوكال اللي جاب لينا نقصنا منه لي زابور ا تيتر اونيرو باش نلقاو جوست لابور بيور اي سامبل يعني اللي ما فيه حتى شي دات. دونك بور لو كالكول ديال لي دروا دو ميوتاسيون عندنا هنا دو زيبوتيز. ليبوتيز 1 هنا كنهضروا على واحد لا نوسيون مهمه على لا نوسيون دامبوتاسيون. سوا غادي نامبوتيو دابا الا كانت لونتربريز هنا عندها لو شوا ولا سولون لي ستاتيو الا كانوا في لي ستاتيو ديال لونتربريز ولا القانون اللي كيأثر الشركه انها تامبوتي لي زابور ا تيتر اونيرو سوا اللوكال اللي جاب هاد لابورتور سوا غادي تامبوتيه المارشونديز اللي جاب. الا امبوتاتو هنا كاين دي طو تختار هي جينيرالمون لو طو لو بلو با ولا لو طو لو بلو فaible. دونك هنا لو دروا دونغيسترومون اللي غادي نكالكوليو بور شاك le droit d'enregistrement pour chaque disons selon les deux hypothèses. Donc كتعطينا هاد 150 fois 0,5%. droit de mutation sur le local il a اختارينا لو لوكال. علاش لو لوكال؟ حيت هو لو لوكال عنده un taux de 5%. donc 150 000 اللي هو لو دروا لابور ا تيتر اونيرو غنضربوه في 5% غتعطينا 7500 بلوتو. دونك لو دروا توتال على هاد السي هذا على هاد لابورتور سي هو 8250 اللي هو 750 ديال لو دروا على لي زابور بيور اي سامبل و لو دروا على لو لوكال على بلوتو لابور ا تيتر اونيرو اللي هو امبوتي هنايا في هاد لوكا لو لوكال. فوالا دونك الحاله الثانيه هو اننا امبوتيناه لاش لا مارشونديز. دونك ليبوتيز نيميرو 2 في لي ستاتيو لو باسيف ديالي امبوتي او لي مارشونديز. فوالا دونك هنا عاوتاني عندنا دو زيليمون يعني غادي نكالكوليو عاوتاني 150 ديالنا 150 000 ديالنا غنضربوها في 0.5 و 150 000 غنضربوها دابا في 1%. ها هي 150 000 غنضربوها في 1%. علاش 1%؟ بويسك الي هاد 1% هذا ديال ديال لي مارشونديز. فوالا دونك 150 000 غتعطينا هنايا 15000 بلوتو 1500 بلس 1500 نورمالمون. دونك هنا لا سوم ديالهم هي 2250 بلس 750 ديال بي بلس 1000 ديال ا. دونك هنا هذا هو التوتال. دونك il vaut mieux الا قارنا هذا مع هذا il vaut mieux choisir le deuxième يعني choisir deuxième hypothèse باش l'entreprise تقسم لي شارج ديالها بويس هذا le droit d'enregistrement ça entre في les impôts payés à l'État. Donc merci pour votre attention. J'aimerais bien ou là j'espère que la vidéo هذه عجبتكم et bon courage ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.